غير شابه ونظيفه، شوفي نظافة والله غير راكم نظاف. ويلي على نظيفة، ويلي هادي واش مريضه انت ولا اش قالوا لك على المغرب؟ انا ما عندكمش نظافة، ما كومش. ايوا غير اللي قالوها لك تيقيها. صح والله غير مغاربة. شفتي فيفي، شتي المغاربة كيفاش كيهضروا مع الواحد لا ما كعارفينو ماشي من البلاد وعارفينو منين. شوفي اختي فاتحة هذه نعرفوها والله، غير كل يقول لهم مغاربة متربيين قسما بالله. شوفوا يا جماعة راني في المغرب، شوفوا راني في المغرب يا جماعة، شوفوا اللهم صل على النبي، شوفوا شنو نوريكم المفاجاة، شوفوا اللهم صل على النبي، شوفوا ها les infrastructures في المغرب يعني في الحق افضل من الجزائر. les infrastructures عندكم ما شاء الله يهبلوا. مجرد حل الحدود ما بين المغرب والجزائر، راه بزاف ديال الجزائريين غادي يمشيو للمغرب وغادي يستقروا في المغرب. هذا اللي سنحل بزاف منهم، بزاف ديال الجزائريين اللي شافوا الحقيقة في ارض الواقع ماشي في الاعلام ديالهم، واللي شافوا التطور الكبير اللي ولات فيه المغرب، المنشات اللي ولات فيه. ماشي باقي ما وصلناش la version اللي بغينا، ولكن على الاقل كاين واحد التطور كبير. من هنا 2030 غادي يكون المغرب اخر بمشاريع كبيرة، بزاف ديال المنشات اللي في طور الانجاز. غادي نشوفوا الفيديو ديال اليوم، شوفوا رده فعل ديال الجزائري اللي شاف المغرب وشاف التطور ديالها، صدم بالتطور اللي غادا فيه والنمو الكبير اللي كاين في بلادنا، اللي كنتمناو انه مازال يزيد. مازال بزاف ديال المشاريع كما قلت لكم في طور الانجاز، طرق من فنادق من ملاعب من يعني مستشفيات في طور البناء، يعني بزاف ديال الامور. فخليكم يا اخوان مع الفيديو والفيديوهات ديال اليوم، وخلونا ارائكم في التعليق ونتلاقاو من بعد. استنى نلقى كاش واحد نسقسيه. غير شابه ونظيفه، شوفي نظافة والله غير راكم نظاف. ويلي على نظيفة، ويلي هادي واش مريضه انت ولا اش قالوا لك على المغرب؟ انا ما عندكمش نظافة، ما كومش. ايوا غير اللي قالوها لك تيقيها. استنى دقيقة نسقسي. سقسي. سمحوني، حبيت نعرف واش تعرفوا ال magasin تاع Yves Rocher وراهو؟ وهاد البلاصة كيفاش اسمها هاد البلاصة هادية؟ هادي rez-de-chaussée تحت ال sous-sol ولا من الفوق، ما كاينش فوق مني، انا الفوق وكاينه لتحت، واقيلا Yves Rocher كاينه لتحت. صح. والله غير مغاربة. شفتي فيفي، شتي المغاربة كيفاش كيهضروا مع الواحد لا ما كعارفينو ماشي من البلاد وعارفينو منين. شوفي اختي فاتحة هذه نعرفوها والله، غير كل يقول لهم مغاربة متربيين قسما بالله، هذه معروفة عليكم ناس متربيين. ايوا علاش كيطلعوا يعايرونا؟ نتوما كتطلعوا تعايرونا في التيك توك. هذوك ما همش متربيين normal، عندهم يطلعوا يسبوا، معروف عليكم ناس متربيين، هذه نقولوها غيبه منكم نقولوا راهم متربيين. والله غير ضغطه غادي ما تدوخيش راه تقدري تجلسي في شي بلاصة وتسارحي. ها لازم لك الطوموبيل باه تدوري هاد ال centre هذا، راهو كبير اختي. ايه والله غير j'ai mal aux pieds. جلسي تسارحي بلاصة وقعدي. هاني نتورني. مرحبا باي واحد وما نشوفش كاينه في المغرب اختي فاتحة. فيحاء هاد الاخت في الرباط دابا، في الرباط، ولكن راه غادي شادين غيشدوا البراق غيمشيو لطونجي واقيلا. تحيا ام كالا. ايه خذ لي les plantes. ليندا غتمشي لطونجي ياك؟ ايه نروح. حبيت نقول لكم راني رحت البارح في la piscine تاع الرباط، شابه واش نقول لكم. يا الماء كل شيء شمخ في روح. هذيك première d'Afrique، هذيك la piscine troisième mondiale. واش نقول لكم كيف راهي شابه. ودابا ليندا انا دابا ما عرفتش شحال غترجعي ثاني للمغرب. ميرسي ام كالا. الله دابا تخيلي المغرب غترجعي ليه من دابا ل 2028، ما غتعقليش على عقلي على هادشي اللي شفتي وعقلي علاش غتشوفي ان شاء الله من بعد. راهم في les travaux كلش جديد و beaucoup de choses، والله غير ضغط. هذوك اللي كيقولوا علاش المغرب بغى ينظم كاس العالم، بغيت غير نقول لهم واش شافوا فرنسا البارح. سمحوا لي انتم البنات، حيت ربما هادشي ما كيهمكمش، حيت الجزائر ما كاع ما مشاركة بعدا في الاولمبياد، ما بغاتش تنظم حتى حاجة. ما تقلقوش، بعض الخطرات راه كنكون جدية في هضرتي. البارح شوفوا شحال خسرات باريس، كيهضروا بان باريس خسروا واقيلا 9 المليار. على الافتتاح ديال كاس ديال الالعاب الاولمبية. ودابا واحد يسول راسو علاش واحد الدولة غتخسر هذاك المبلغ المالي كله باش تنظم واحد التظاهرة رياضية. كنت ما كيدخلوش الفلوس ما يمكنش غادي تنظم شي حاجة. بغيت نقولها لدوك البلداء، دوك ولاد الشيخات ديال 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 معرض الشيخات ديال الجيران اللي كيجيو يقولوا لنا، ماشي جيراننا الجزائريين، الشيخات اللي مسلف لنا شي واحد كيقول لي علاش المغرب بغى ينظم كاس العالم. واسمعوا مزيان علاش الدول كتنظم التظاهرات الرياضية، هنا كتستافد منها. دابا ليندا قولي لي كيفاش كنتي كتخيلي انت المغرب قبل ما تجي؟ باش تافيفي ربما تافيفي راه غتبدل الفكرة. انا فيفي كتبان لي انسانه ظريفة حتى هي نقية، ماشي. كنت نحوس على les cireurs de chaussures مازال ما شفتو، كنت نحوس على هادوك les dames de joie ما لقيتهمش. هذا راهم يكذبوا علينا وبرك. ولكن دابا نتعلموا باش ملي يبدا يهضر لكم شي واحد على شي حاجة ما تبقاوش تصنتوا ليه. هنا فين الواحد ملي كيبدا يعاود لك على واحد الحاجة وكيكذب، كاينه انترنت يمشي الواحد يقلب ويشوف باش يفهم واش داكشي اللي كيتقال بصح ولا بالعاني. انا جزائري ساكن في فرنسا، مشيت نحوس و عجبني الحال. لاباس الحمد لله. حنا في الجزائر العظيمة، الجزائر العاصمة، عندنا المترو جميل جدا. هنا ما كاينش المترو ولكن كاين ترام، وترام يساوي المترو. يعني عجبني مليح. les infrastructures في المغرب يعني في الحق افضل من الجزائر. les infrastructures عندكم ما شاء الله يهبلوا. ان شاء الله الله يزيد لكم. انا موالف شوية ب la ligne la numéro 2 ناخذها ديما، يعني بلفيدير المدينة نحب نحوس فيها. واليوم نجرب هذه باش نشوف كي دايرة ونشوف les stations. يعجبني الحال، الثمن جميل. الترام كون يكون كيف الاخرين يعني غادي يكون مزيان جدا. هو مريح، rapide، la fréquence تعجبني، يعني كلشي لاباس الحمد لله. يعني c'est très bien pour Casablanca. هذا كاين الناس اللي يقولوا ماشي مليح لا خاطر la circulation تاع les voitures تبلوكي، ولكن هذا priorité على la circulation. ان شاء الله la circulation الطوموبيل تنقص وهذا يزيد باش كتكون la pollution اقل. شوفوا يا جماعة راني في المغرب، شوفوا راني في المغرب يا جماعة، شوفوا اللهم صل على النبي، شوفوا شنو نوريكم المفاجاة. شوفوا اللهم صل على النبي، شوفوا ها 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 شوفوا. أنا مش مغربي ونشاهد في المشهد من الخارج، أقول أنتم دولة محظوظة. لماذا؟ لأن الدولة المغربية توفر بنية تحتية خارقة للعادة مقارنة بكل الدول الأفريقية. تملكون بنية تحتية يتمناها أي بلد في أفريقيا. أخوتي شوالة هذا، شوالة هذا أخوتي، شوفوا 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 أخوتي، شوفوا يا حوجي أنا فين ولا المغرب المروك فين مشاو، حنا باقيين ندور. شوف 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 هذه غير محطة ديال القطار، محطة ديال القطار أكدال في الرباط. شوف كي داير أخوتي، شوف مشاو علينا مشاو علينا ماكدونالد. هات يا حوجي انا مشاو علينا مشاو علينا. هانتي شو la gare قداش كاش بحالها، ما كاش بحالها في الجزائر. هانتي اخوتي هربوا علينا هربوا علينا وحنا باقي متبعين حنايا بوليخاريو. بعد كنكون وصلنا لنهاية الفيديو الاخوان، اتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساش ال like ديال الفيديو والاشتراك في القناة، فعل الجرس باش يوصلك اخر جديد ديالنا. سلام.